أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فمن خاف من موص جن- جن- جنفا جنفا أو إثما فأصلح بينهم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فمن خاف فمن خاف من موص جن جن جنفا أو إثما فأصلح بينهم. أو إثما فأصلح بينهم أو أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من من أيام من أيام من أيام أخر. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر
فمن كان منكم فمن مريضا فمن كان فمن كان منكم مريضا أو مريضا ربركنا مريضا أو على سفر على سفر فعدة من آية آية من أخر فعدة من أيام أخر عدة فعدة من أيام أخر فعدة من أيام أخر فعدة من أيام أخر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فدية طعام مسكين على الذين يطيقونه فدية طعام مسكين وعلى الذين يطيقونه فد- فدية طعام مسكين فدية طعام مسكين فدية فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له فما تطوع خيرا فهو خير الله فمن تطوع خيرا فهو خير له فما تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون فأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون दोबारा शुरू से पढ़िए अब أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فم- فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه فمن خاف من موص جنافا أو إثما فمن خاف جنفا من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فمن خاف من موص جن- جن- جنفا أو إثما ف- فأصلح بينهم فلا إثم عليه فأصلح بينهم فلا إثم عليه
فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر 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 وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين وعلى الذين يطيقون له فدية فدية طعام مسكين وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له فما تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون